We've just found some interesting footage on the pro-regime Syria Report Facebook group, which, according to the caption, shows a Syrian Arab army soldier putting down his weapon to go and talk to a member of the Free Syrian Army. Take a look. ايه تعال لعنا طيب، والله عليك الامان. تعال والله عليك الامان، تعال. تعال عليك الامان والله. تعال يا اخي تعال. تعال لعنا، تعال لعنا. بعرف. طيب تعالوا لعنا. ليش وقفنا صوب الشراب؟ ليش وقفنا صوب الشراب؟ هذول اهالينا والله وحياة المصحف بعندنا. وهذا الدمار وهذا الدمار. لك بتعز علي الحجرة هاي بيتي. معلش وهذا الدمار هذا صور ودبابات من هاي. شاورة كلها. هنا. روس. يا محمد. أنا كنت عسكري معكم وبعرف الظلم. وأنا كنت عسكري معكم وشفت الظلم، شفت شلون بنعامل المدنيين. والله اقسم بالله هو الصح. شو؟ كلون. قول عنده أخي. تعال تعال اشرب مي، تعال اشرب مي، تعال. سليمان، أنت وابن ليش رحتوا لهنيك؟ تعال لهون سليمان. تعالوا لهون يا أخي. حط باروتو واجا، حط باروتو واجا. ضابط الاركان، قيادة العامة للجيش قوات المسلحة، قيادة العامة انا. بيجي ماشي بدار شو انضباط. بيجي ضابط كلب حشام، بيجي وزير ابن حرام بيخرب علينا كل ضيعة. وهذا بكل ضيعة وبكل عيلة في واحد عاطل. بكل عيلة في واحد عاطل. من وين حضرتك؟ بس مو كل العالم. اخي شو بدك؟ انا خلص انا بقول من سوريا. ماشي علميني ها. انا بقول من سوريا. انا من حماك. انا بقول تطوعت ودرست هندسي وكتر خير هالدولة. انا من حماك. كتر خيركم، انتم درستوني. انتم اللي علمتونا مال هالدولة. ما في عسكري عرفني وحياتك وحياة مصحف. هلا بيتي اعطيه لواحد من القصير عم يجيب عيالك الله يسامحك ما بدي اجار. 50 مرة و100 رجال اخذوا هون عن حاجز ليش؟ يا اخي 150 مرة اسمعني شوي. مسلحين وموجودين سيدي شو رايك نضربهم هاي عملك يا عيني عملك في يكون طلع على هالاسى في جهال هذول علينا من كان من الجيش ومن كان من كل محل قليلين الاصال. Although we've been able to verify the English translation provided in the video, we should say that we don't know exactly where or when the video was taken, although this is something that we're going to keep looking into. According to the Syria Report Facebook group, the Syrian Arab army soldier seen in the video has since been killed in a firefight in East Ghouta. If you have any information about this video, then we'd really like to hear from you, so please let us know in a comment below.